بسم الله الرحمن الرحيم الحوت كت الحوت أعظم الحيوانات جسما كت جسد جخطان حيبان لارنين إن كتسه وأظنك لم ترى في زمنك كله بيتا كبيرا يكفي لأن يسعى حوتا واحدا ويلي من كي الزمانين دا كرما جمسا كتبر اينا عند بيتا كت سغشية كفاية قلات يعني اگر كاتبر اي دب تصور قسيس شني بيتا كت سغش مكم وهو يعيش في البحار ويسبح فيها بواسطة ذنبه وزعانفه كسائر الاسماك او دينجزلار دا يشايدا و او يردى دوم و قناتلار واسطة ذا سزاده باشق بالقلار كعبة ولكنه لا يعد منها لأنه يتنفس الهوى كما نتنفسه نحن لیکن او بلقلردن صابلن ميدا چونك او خوادن نفس آلده خود بز نفس آلگنمز دیک وللحوطي فمون كبيرون جدن كتنين جدايام كتة آغز بار وليس له شيء من الأسنان ولكن في فكه الأعلى عظاما دقيقة مشتبكا بعضها ببعض ومتدالية منه كأحداب الثوب ونين تشلردن برار نرساسي يوك يعني تشي يوك لیکن يقاري جاغده نازك سيكالر بار بعضلار بعضلاري جا أرلشب گتكن واندان آسلب تشكا خود كيمنا بابوكي جا أخشب وهو يعيش على الأسماك الصغيرة السابحة في البحر او دينجزده سوزب يروچه كيشكنا بالقلار صعبه يشيده فإذا رأى عددا منها يغفر فاه الواسعة فيدخله الماء بما فيه من الأسماك اگر او بالقلار دن برقنجسنا كرب قلسا اغزنا كين يعني كات تأچاده وانجا سو بلانبرجا سو داك بالقلار خامكراده ثم يخرج الماء من شد قيه خروجه من المسفات وتبقى الأسماك مشتبكة بأحداب العظيمة فيبتلعها على مهله ثم يخرج ونين اكي اغزانين چيتدن چقاده ونين چقشه سوزغجدن بولاده بالقلار ايسا سيكلي پاپکلارگه ارلشب قالاده شن دنكي او سكين اولارنا يتباشليده والتجار يجحزون السفن بالرجال والعدد لصيده فيستاده سيادون تانا بالمطارد والخراب المشعبت فتغرز في جسمه وتضميه كثيرا جدا تجارتشيلر كيمالارنا كشيلر و او جن قرال أسلحالر بلان حزرليدلر كيين كتن او جلر اولايدلر تمر شخلي يعني تمرلر و قرال أسلحالر بلان سانچب شن ده انين جسمه قرال أسلحالر بلان سانچشاده و جديام كبه اندن قن اقضشاده و لا يزالون يتعنون حتى يعيى من التعب و سيالان الدمي انجا سقشتا دوام اتدالر حتى چرچقتان قن اقشدان كت حالدن طيقنجا ثم يموت عائما على وجه الماء ثم رأو أولاد سونين يزاسد ده چوكمستن چوكمگن خالده فيأخذون شخمه و يدعون في البراميل شن ده اوچالر انين ياغن عالدلر و باچکالر سالدلر و يحملونه إلى بلادهم و اوز يوردلر كترب عبتدلر لكا يستخرجو منه زيتن اندن ياغ چقرب عالش اوچون و في صيده خطر كبير ان اولاشت كت خطربر في قوارب الصيادين لما يحدث من الاضطراب الشديد في سطح البحر عند ارتفاع الحوط و هبوطه كت خطربر و تشيادر في قوارب الصيادين دينجز سطح ده قططق طلقانلانشتن طلقانلانش روي برگنه اوچالرنين كمالارجا و قد يضربل قارب بذنبه قاخده كت دمو بلن كشيك كمالارنا اراد ف يكسيره و انو سندرب يباراد او يقلبه بمن فيه انو اغدارب يباراد اتشو داگه عدملار بلن